ابنك اللي زرعت روحك فيه المفروض كل العاطفة تعطيه وتطعمه من القلب كل ما جاع وكل ما برد بجفونك تغطيه وكل ما بيقلك حاسس بأوجاع ترهن حجار البيت وتداويه وسر الهوى لولا بقلب نزاع ترضى عليه وباركه وجاريه وابنك إذا بعده قصير الباع سلحه بالمعرفة وداريه ولما بصير بموقع الإبداع وقاف حده وشجعه وخويه.